والله هذا كهنة طفشانين زهقانين تعبانين وحالتنا حالة، لا رواتب سواء، لا أكل سواء، لا شغل سواء، ولا أبو حاجة. يا رجال ما بوش راحة، حالتنا حالة، هي غربة، وقدك عارف بالغربة كيف. والله العظيم لو جلس اشكي لك من الآن لا بكرة الطفش اللي فينا والضنك، وحالتنا حالة، هي غربة، وأنت عارف بالغربة. آمين يا رب وإياك إن شاء الله يعينك. يا الله خاطر. كل يوم نفس الكلام، تعبانين زهقانين طفشانين. أنت ما تشكر الله أبدا. وأنت إيش دخلك؟ صح، أنا إيش دخلني؟ بس احمد الله واشكره. غيرك في العزبة له سنة ما حصلش ولا شغل ويقول الحمد لله على كل حال. غيرك ما حصل النعمة اللي أنت فيها، وأنت كل يوم على هذا الموال تشكي وتبكي. وأنت في شغلك راتب ينزل لك كل شهر، في عزبتك. اشكر الله على النعمة اللي أنت فيها. طيب وأنا ما قلت ولا حاجة. إلا قلت دائما تشكي وتبكي. نخرج من العزبة وأنت تشكي، ندخل في العزبة وأنت تشكي، من اتصل لك تشكي له وتبكي له. يا أخي قول الحمد لله على كل حال. الناس ما تصدق إلا لما تقول لهم هكذا. تصدق ما تصدق أنت عامل الله ما تعامل الناس. قال الله تعالى في قرآنه الكريم: فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. قال تعالى في قرآنه الكريم: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا الله. اشكر الله في السراء وفي الضراء. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: اللهم صل وسلم عليه: التحدث بنعمة الله شكر، وتركها كفر، ومن لا يشكر القليل لا يشكر الكثير، ومن لا يشكر الناس لا يشكر الله. أي واحد يسألك قل له الحمد لله على كل حال، والله بيكون معك وما بيضيعك. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في قناة محمد مشهور اليماني وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد.